استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفر الله العظيم. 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 أستغفر الله العظيم. جددوا إيمانكم ونذروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقوله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. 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 حسبي الله ونعم الوكيل. نعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل.
نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 اللهم صل على النور وأهله. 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 اللهم صل على النور وأهله.
اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. اللهم صل على النور وأهله. അല്ലാഹുവേ നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ. അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. അർഹമുർറാഹിമായ അൽ മലിക്കുൽ ജബ്ബാറായ അല്ലാഹുവേ, നാം ചൊല്ലിയ നിന്റെ മഹത്തായ ദിക്റുകളും മുത്തുനബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ പേരിലുള്ള സ്വലാത്തുകളാണ്. നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനെ. മുത്തുനബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ഹളറത്തിലേക്ക്
ഇതിന്റെ മുന്തിയ മിഥല തവാബ് എത്തിച്ചു കൊടുക്കണം റഹ്മാനെ. എല്ലാ മഹാന്മാരുടെ അംബിയ മുർസലീങ്ങളുടെ സ്വാലിഹീങ്ങളുടെ ഹദറാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിച്ചു കൊടുക്കണം റഹ്മാനെ. അള്ളാഹുവെ, പ്രത്യേകിച്ച് നമ്മുടെ ഓരോരുത്തരുടെയും കുടുംബത്തിൽ നിന്ന് മരിച്ചുപോയവരുടെ ഹദറാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിക്കണം റഹ്മാനെ. നിന്റെ മഹാന്മാരുടെ കാവല് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണം അല്ലാ. മാതാപിതാക്കൾ, ഉസ്താദന്മാർ, ഭാര്യ, മക്കൾ, കൂട്ടുകുടുംബാദികൾ, കൊണ്ട് ഏൽപ്പിച്ചവർ, സർവ്വ മുഅ്മിൻ മുഅ്മിനാത്തുകൾ, പ്രത്യേകിച്ച് നമ്മുടെ കൂടെ ദിക്റും സ്വലാത്ത് ചൊല്ലുന്ന ഒരുപാട് മുഅ്മിൻ മുഅ്മിനാത്തുകളുണ്ട്. അവർക്കെല്ലാവർക്കും നീ ഖൈർ നൽകണമല്ലോ. നമ്മുടെ എല്ലാവരുടെയും ദോഷങ്ങൾ നീ പുറത്തു തരണമല്ലോ. എല്ലാവിധ അപകട ദുരന്ത മരണങ്ങളെ തൊട്ട് കാക്കണമല്ലോ. മാരക രോഗങ്ങളെ തൊട്ട് കാക്കണമല്ലോ. എല്ലാ സിഹ്ർ കണ്ണീറുകളെ തൊട്ട് കാക്കണമല്ലോ. വീടില്ലാത്തവർക്ക് നല്ല വീട് നൽകണമല്ലോ. ജോലിയില്ലാത്തവർക്ക് നല്ല ജോലി നൽകണമല്ലോ. മക്കളില്ലാത്തവർക്ക് മക്കളെ നൽകണമല്ലോ. തന്ന മക്കളെ നീ സ്വാലിഹീങ്ങളാക്കണമല്ലോ. തന്ന ജോലികൾ നീ ബറക്കത്ത് നൽകണം റഹ്മാനെ. തന്ന മക്കളിൽ നീ ബറക്കത്ത് നൽകണം റഹ്മാനെ. നമ്മുടെ ബിസിനസ്സിലും നാം ചെയ്യുന്ന ഓരോ ഏർപ്പാടുകളിലും നീ ബറക്കത്തും സന്തോഷം നൽകണം റഹ്മാനെ. ബറക്കത്തില്ലാത്ത ഒന്നും ഞങ്ങൾക്ക് നീ തരല്ലേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, നിന്റെ പരീക്ഷണങ്ങളിൽ തൊട്ട് ഞങ്ങളെ നീ കാക്കണം റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾക്ക് നീ സലാമത്ത് നൽകണമല്ലോ. മുത്തുനബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളോടുള്ള മുഹബ്ബത്ത് ഞങ്ങൾക്കുള്ള മക്കൾക്കും അല്ലാ എല്ലാവർക്കും നീ നൽകണം റഹ്മാനെ. അവിടുത്തെ പരിശുദ്ധ മദീനയിലും മക്കയിലും ഒരുപാട് വട്ടം വരാനും അവിടെ ചെന്ന് സ്വലാത്തും സലാമും ചെല്ലാനും അവിടെ വെച്ച് മുത്തായ തങ്ങളെ നമുക്ക് കാണാനുള്ള തൗഫീഖ് നൽകണം റഹ്മാനെ. നമ്മുടെ ആഖിബത്ത് നന്നാക്കണം റഹ്മാനെ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.